حسن نزلت عليك ايه؟ نزلت عليك. فاصدع بما تؤمر. استنى انت ليلتك مش معدله. معدله شغل يا سيدي. مين اللي راجع والله؟ اصبر ما تؤمر. فاصدع بما تؤمر. الله. فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين إنا كفيناك المستهزئين الذين يجعلون مع الله إلهًا آخر. عليك يا مولانا. اللهم اشرح صدرك. فاصدع بما تؤمر. فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. وأعرض عن المشركين إنا كفيناك المستهزئين الذين يجعلون مع الله إلهًا آخر. سيدنا النبي صلى على الحبيب. تعاليك ربنا سيدنا شيخ زكريا. وأعرض عن المشركين. وأعرض عن المشركين. وأعرض عن المشركين إنا كفيناك المستهزئين الذين يجعلون مع الله إلهًا آخر.